السلام عليكم شباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله. غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا كيف ما شفنا. خدمنا لي كوتاسيون فيرتيكال فوالا. دونك دابا غادي نحاولوا ان شاء الله نخدموا لي كود دو نيفو. دونك انا اول حاجه غادي نبدا بها هو غادي نحاول نرسم يعني لو ستيل ديال لاكوت. قبل ما نرسم غادي نحاول نشرح لكم بعدا كاين شنو كنعنيو بلي كود دو نيفو. لي كود دو نيفو يعني هما اللي كنبين بهم لالتيتيد ديال الباتيمون ديالي ابارتيغ من نيفو 00 ولا من موان. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا نورمالمون بليس 0.15. دونك اول حاجه غادي نصاوب داك لو ستيل. دونك عندنا تقريبا غادي نقدر نصاوب مثلا دو زيكزامبل هما اللي نقدروا مثلا نعتمدوا عليهم، وديك الساعه كيمكن لكم نتوما مثلا تخدموا دي زيكزامبل وحدين اخرين. بون اول اكزامبل غادي نبدا به هو غادي ناخذ بولي لاين. غادي نجي مثلا ندير واحد لا لين ديالي هنا سيميون ديزاكتيفي مود اورتو، كنكليكي على اف 8 ولا كنكليكي على اورتو كنديكوشيها ديريكتومون فوالا. دونك هذا ليكزامبل الاولاني. ليكزامبل الثاني نقدر مثلا ناخذ غير سيركل فوالا وندير واحد لا لين هنايا الوسط القسم ديالو سيركل ديالي، وغادي نحاول نخرجها واحد شويه في الجناب. هنا نقدر نعطيها لا ديستونس اللي بغيت دي فوا. هاد لو سيركل ديالي كيبان بحال اللي فيه داك الدريجات، ما كيبانش كيف تنقولوا حنا ليس. هنا المشكل فين كاين غير في لافيشاج. كيمكن ليا نغوجينيري لافيشاج ديالي ويرجع داك لو سيركل يعني ليس مقاد. كيفاش كندير؟ سوا كنكتب غوجين هنا في لابار دي كوموندو كندير فاليدي اونطري، ولا كنمشي لافيشاج وكنقول ليه غوجينيري ولا غوجينيري تو فوالا. بون من بعد كناخذ اجيستي اونطري ونحيد هاد الخط هذا. كيفاش نقدر نخدم بهادو؟ مثلا هاد التيب الاولاني هنا قبل بعدا كي من انسيريه غادي نشونجي لا كولور، ناخذ ديكالك. هنا غادي ناخذ لين وغادي نتراسي 0.15 باش غادي نهبط لحقاش 00 هو هذا. عاد عندي هنايا بليس 0.15. دونك هاد الشكل ديالي كنسيليكسيونيه وكنديبلاسيه مثلا هنايا، يعني في هذا الخط هذا فين غادي نكتب داك النيفو ديالي. كناخذ تكست بليس 00. هنا نقدر نبدل البوليس ونبدل لا طاي، ناخذ مثلا فيغدانا. هنا نقول لي مثلا 0.15 ونكتب بليس 0.00. اوكي سيليكسيوني لو تكست ديالي ديبلاسيه واحد شويه هنايا، نيتيري واحد شويه هاد لا مارك هادي فوالا. دونك ومن بعد كنسيليكسيوني هذا كومبليمون كوبي نزلو مثلا هنا سيميون ديزاكتيفي مود اورتو نزلو هنايا. هنا كيف ما قلت لكم عندنا بليس 0.15. دونك كنشونجي لو تكست ديالي دوبل كليك بليس 0.15 اوكي. وكنبقى غادي بنفس العمليه كوبي. هنا غادي ناكتيفي مود اورتو فوالا، نكوبي يعني تقريبا في لي نيفو كاملين اللي غادي نوصل ليهم فوالا. عاد ديك الساعه نموديفيهم. باغ اكزومبل هنايا عندنا 4 متر في لا هوتور سو بلافون بليس 0.20 هي 4 متر 20 بليس 0.15 هي 4 متر 35. هنا كذلك عندنا 2.80 في لا هوتور سو بلافون بليس 0.20
هي 3 متر. دونك عندنا هنايا 4.35 يعني غتولي عندي 7.35. هنا عندنا 3 متر وحده اخرى يعني 10.35. هنا عندنا 1 متر 20 يعني هنايا غتولي عندي 11.55. فوالا دونك هادو هما لي كود دو نيفو ديالي. وكيمكن لي ندير نفس المساله بالنسبه لهنايا، بالنسبه لهاد لو سيركل هذا كيفاش نقدر نخدم عليه. مثلا بليس 00 كنكوبيها وكندخلها لداخل ديال هاد لو سيركل هذا. كتجي مثلا محطوطه هنايا. هنا السيركل درتو شويه صغير، كان خصني نكبرو واحد شويه. المهم غير باش نشرح لكم غادي نصغر هاد لو تكست مزيان. يعني كيجي لداخل ديالو، كيجي محطوط مثلا محطوط في البلاصه اللي بغيت مثلا ننزلو فيها. باغ اكزومبل مثلا هنايا كيف ما كتشوفوا. دونك هادو دي تيب نورمالمون كاين بليزيور تيب اللي نقدر نعتمد عليهم. مثلا كاين اللي يقدر مثلا يدير مثلا تريونغل، نقدر ناخذ مثلا بوليغون. هنا كيقول لي اونطري لو نومبر دو كوتي، غادي نعطيه 3 اونطري. هنا كيقول لي سبيسيفي لو سونتر دو بوليغون، كنكليكي يعني في اي نقطه. وهنا كنختار اي وحده من هادو، يعني سواء انسكري دون ان سيركل ولا سيركونسكري اوتور دان سيركل. يعني هاد لي زوبسيون هادو بجوج كنحتاجهم ملي كتكون عندي لو سيركل. اما في هذه الحاله هذه يعني اللي خديت فيهم ماشي مشكل. هنا اكتيفي مود اوتو. فوالا كذلك نقدر نعتمد على هذه. باغ اكزومبل غادي ندير هاد التريونغل هذا، نحاول نكوبي هاد لو تكست هذا وننزلو هنا بحال هاد التريونغل هذا. نقدر مثلا نحطو حتى هو مثلا هنايا باغ اكزومبل. فوالا هادو كاملين العمليات اللي نقدروا مثلا، ولا كاملين دي تيب اللي نقدر مثلا نوظفهم في لي كود دو نيفو. ديك الساعه كنديسيني انا الشكل اللي بغيت وكنانسيري وكنحط منه لا كود دو نيفو ديالي. دونك كانت هذه هي الطريقه باش كنخدموا لا كوتاسيون فيرتيكال اي لي كود دو نيفو. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا ونتلاقاو ان شاء الله في اكزرسيس جديد.